مباشرة معكم مشاهدي قناة الهضاب تي في من ساحة الشهيد سعاد بوزيد في هذه المسيرة الشعبية التي تحيي مجازر 8 ماي 45. نواصل معكم. أكرم الله يقول الله أكبر. الله يرحم الشهداء اللي ماتوا في 250. الله يرحم الشهداء اللي ماتوا في 54. الله يرحم يا شيخ العيفة، العيد الضحوي، كورونا العميروش، سي الحواس، شريف بن قاسم، عبر رمضان، بوبو العيد. الله يرحم بوسوق. الله يرحم اللي ماتوا في الجزائر، من أجل الجزائر، من أجل الشعب الجزائري، شعب الدافئ العدالة الاجتماعية، تطبيق القانون على الجميع. الله يرحمكم الشهداء. الله يرحمك يا كريم بن قاسم لمن سيوصل. الله يرحمك. الله يرحمك السعيد يا كريم بن قاسم، يا شيخ العيفة، وكورونا العميروش. الله يرحمكم. عبر رمضان. الله أكبر. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم ارحم شهداءنا الأبرار، اللهم ارحم شهداءنا الأبرار، اللهم ارحم شهداءنا الأبرار وأسكنهم في أعلى عليين مع النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. اللهم أكرم المجاهدين الكرام، اللهم متعهم بالصحة والعافية يا رب العالمين، وأدم على بلدنا الجزائر نعمة الأمن والاستقرار. اللهم آمنا في وطننا، اللهم آمنا في وطننا، واجعلنا كلمة واحدة على من سوانا يا رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا خير من اختاره الله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الله يرحم الشهداء. الله يرحم الشهداء. والله زي الفل.
مصر مصر. شهيد قال يا أرغب لعيني، هذه روحي أنا لا تسأليني، أي فرق بين أن أحيا وطيني، أوفياء لك يا شهر الدماء